بدي اروح على هولندا، بدي اروح على هولندا، يعني ما عاد استحمل الحاج، انحرق قلبي، بدي اروح على هولندا يعني. امسيات مو حكينا بالموضوع وانتهينا منه. اي امنا وصدقنا انه ما اروح على المانيا، بدي اروح على هولندا، يعني ما عاد اقدر. كل نهار سلفتي فاطمة صورت لي ايدها هيك وحطت ذهب هيك والمناكير على ظافيرها، ومرة متصورة على البحر وبالقطار. انا ما عاد استحمل، بدي اروح على هولندا، بدي اروح، ما عاد استحمل، انا محرور قلبي، ما عم انام الليل، يعني بدك تاخذني على هولندا. ما تقدرين تعيشين هناك، من امسيات حكينا بالموضوع. فاطمة عندها بنيتين مدللات مؤدبات، لا تضربن ولا تصيح علين. انت تعجبني شهادة بسرعة، زي ما كنا ثلاث اربع مرات ما يبرد على قلبي. وبعدين عجين هذا منظر واحد ياخذهم على المانيا. يا مرة اقعدي احسن لك، اقول هناك ما تقدر تعيشين، تضربين العجل شف ياخذونه منك، واذا شلتك هناك او ضربتيني او ضربتك تصير قصة، تصير بيناتنا محاكم. خليك هنا اقتلك تقتليني بعدين هناك اقل شيء كنا الصبح تبردين قلبك، بدل ما تسمعين فيروز تصيحين يبو تسوي لي بصبعك هيك، ما حد يقول شو رايحة هناك، تصيحين يبو يجيك البوليس يشيلك. اقعد هنا احسن لك. محرور قلبي، انا ما عم اقدر انام الليل، ما عم اقدر انام الليل من وراء هاي سلفتي فاطمة الحرباي، كل الليل تذاكر بين الليل والنهار، كنا صورتها وعلى البحيرة وبالقطار وعلى البحر. انا ما عاد اقدر، بدي اروح، بدك تاخذني يعني.